خفيف وفي الصهد ما صهد والو. البنات، انا غادي ننصحكم، اي وحده باغا كري، علاش اختي كتضيعي فلوس كتكري صاحبتي ب 10,000، 12، 13، 14؟ انا في علمي. خذي اختي قفطان يبقى عندك، دوزي به السبوع، الختانه، العرس، وسير وتلبسي يا حبيبتي حتى في دارك الا جاو عندك شي ضياف هماويا. مالك يا اختي؟ مالكي كتخسري الفلوس وكتمشي تخسري هنا وتخسري هنا وتخسري هنا؟ سير اختي، كتعطي شوية وكتاخدي بزاف. انا بعدا ما كنكريش، انا كنخيط، كيدوز عندي القفطان التكشيطه 14 عام. دابا ما بقاش خيط، ناخذ من عند السيده. بقى اختي ناخذو من عند هذه الصراحه. راه ماشي غالي بزاف، راه ما غاليش بزاف. راه الثمن ديال الكرا باش تكري. والله انا في عيد ميلاد ديال امينه شحال كريت ب 18,000 ريال. ويلي ويلي على 18، بزاف. انا كريت بحال ب 900. شنو هو اللي راه ويلي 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 ويلي، واش تضيعوا فلوس؟ هانتوما شوفوا اللويه اللي ضاربه لكم الغريب. هذه. البنات، هاد الموديلات هادو جدادين، ما دايرينش في السوق وماشي سواقيين، يعني ما تبقاش عند صحاب الكرا. البنات عندهم الحجر ديال الكريستال، يعني واخا انا عندي قفاطني فيهم حجر الكريستال ولا كنصبنهم غير في الماكينة اوتوماتيك بلا ما كنديهم عند المصبانه. يعني الحجر والجودة والثمن، وما كتلقايش مطلصه به خديجه، ساره، هند، فاطمه، ساميه، فهمتي؟ اختي تجيك الحكة بداك البس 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 البس. يلا حيدو حيدو. هذيك الكريانه الناس. السلام عليكم، واش ممكن نطلع في هذا ال live هذا؟ ضروري ضروري ومهم. بعدا غتضربوا ليا على القفيطين كيف جا. يلا بغيتكم كيريو. ناري أنا بحبك. partage. شوف صافي، تبارك الله، برافو عليكم. يلا partagez partagez. شوفوا. البنات خليو غير message. ما تشوفوا البنات، خليو message حيت اللي راه عجبتو شي حاجة يسكرينيها ويصيفطها، راه الكمية البنات محدوده، كاينه حاجة من حاجه، فهمتوا؟ كيفاش نتواصل معاك؟ هادشي راه شوف غير هي المرأة. هادشي راه السيدة اللي مخيطاهم، داكشي علاش ما غتلقاهمش يدوروا في اي بلاصه، ولا لبسي ما غتلقايش شي وحده بحالك لابسه في شي عرس ولا في شي سبوع. البنات، ركزوا لي على ال qualité، يعني هاد القفاطن، هاد التكاشط وهاد الجلابي اللي غنقول لكم دابا ماشي سواقيين، يعني ما كتلقايهمش عند حتى شي وحده. هادو مخيطين عند الخياطة وعند الخياط ومنبتين، العقيق كيتنبت، ماشي غير كيتحط بالكولا. يعني كاينه اللي كتاخذ لاله حبيبتي قفطان ولا تكشيطه كتلقى الحجرة غير بالكولا. لا، هادو حبيبتي مخيطين، يعني واخا تصبريه ما تخافي من حتى شي حاجه، والثمن مناسب. البنات، راه تحطوا لكم البنات النمره. والله البنات الا ال qualité زوينه، يعني كتشري شي حاجة كتشريها بغميض عينك، كتشري الحاجة وكتنسايا، بحال مثلا كتشري شي تليفون، شي فريغو، شي ثلاجه، فهمتي؟ ماشي غادي تاخدي حاجة مثلا ب 400 درهم ولا ب 500 درهم وكتصبنيها ولا كتلبسيها وكيطيح كاع الحجر. لا، الا طاح لك الحجر على حسابي، ولا تقاس لك بشي حاجة ولا الثوب هكا هكا تشنتف ليك ولا تبارك الله، cristal cristal. هادشي راه ماشي سواقي، هادشي راه ماشي سواقي. هادشي ما اختي تكشيطه. هاي تشوفيها مع الناس ديالي. عمركم تعطيو بنادم فلوسكم تلوحي بحال كتمشي تكري قفطان. راهي النمرة الفوق، النمرة الفوق. وكتلوحي. دابا دابا دومونديو عليه، دابا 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 دومونديو عليه قبل ما يسال اقسم بالله ما بقاوش. اجي الناس هذا جوج دابا الناس راه خاصهم يشوفوا. المشكلة كتاخذ واحد design اللي عند هادي وعند هادي وعند هادي، دابا هادو واش عمركم؟ سلام البنات، توحشتكم طريفه، حمق عليكم انا. البنات، خذوا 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 قفاطن. اخر اسبوع كنا مشينا ليه والبنات بزاف سولوني، انا نوري لكم. بلاتي خليني نمسح لهم الكاميرا مزيان. شوفوا البنات، ويلي ويلي يا اختي على قفاطن، ويلي يا اختي على اللوز، اللوز overdose. طلع على ال live. قريب 3 K. شوفوا. شحال الثمن؟ الثمن مناسب. شي واحد يكتب لي النمرة البنات، نحطها في اول تعليق. شوفوا على قفطان، شوفوا تبارك الله الحجر هنايا cristal cristal، ما تبقاش. ها انتم البنات، شوفوا الزواقه كي دايرة هنايا، شوفوا المبنه كي دايرة، شوفوا الحجر هنا صبن ورد، يعني كتلبسي وكتعرفي شنو. كاين تواصل الجزائر؟ والله ما عرفت البنات. المهم هي النمرة في اول تعليق، تواصلوا معاها. شوفوا البنات. البنات البيضاء. الثمن البنات، راه النمرة في اول تعليق. شوفوا. البنات، راه كاين رخيص وكاين غالي على حساب جيبك. اهم حاجة هي ال qualité، ال qualité ديال الثوب، ال qualité ديال الحجر اللي كيكون في العقيق والثوب garantie. حنا ما غنكذبوش. السعر من فضلك على حسب الموديل، مثلا هذا الموديل الثمن ديالو ماشي هو هذا، ماشي هو هذا، ماشي هو هذا. يعني انا كنشرح للبنات، فهمتوا؟ بغيت نهضر انا مع البنات وما نسيتينيش شنو بغيت نقول لهم. حنا كنبيعوا وجهنا، حنا كنبيعوا وجهنا، يعني ملي غادي يوصلك هذا الموديل وغتلبسيه وغتشوفي ال qualité كي داير وغتشوفي الحجر تبارك الله، غتعاودي تعاودي تقداي. غتاخدي موديل. والله يا البنات اللي زوينين. اقسم بالله العلي العظيم تا واعرين واعرين بزاف. شوف تبارك الله ما شاء الله. شوفوا هذا بحال هكا، كان شي عاطي على شي واحد لبسي، على ناسك، على عائلتك، على اصدقائك. صراحة انا عجبني. عندك شي خطوبه لبسي تحمري، والله قسما بالله تيحمر لك الوجه ديالك، تمشي هكا العراسات، خلينا نهضر، تمشي هكا العراسات واعر واعر صراحة. راه كتمشي تكري راه كتكري ب 1000 درهم، 1500 درهم، هي 30000 ريال وكتخلي الدار وما تعرفي هذيك القفطان اللي لبستي. صافي هضروا. ما تعرفي داك القفطان واش كانت لابسه وحده ما دوشاتش ولا ما غسلاتش، ولا شي وحده فيها الحكة، ولا شي وحده فيها الجربه. ناري ناري ناري. ومشكلة حتى هما راه كاينين اللي ما كيصبرهمش. خذي واحد ديالك يبقى عندك، بدلي به، لبسيه، الشكل ديالو ما دايرش، تلبسيه فيه تعرف تلبسيه. بعدا انا هاد الموديلات هادو ما عمرني شفتهم البنات. عرفتي كيف كيطراسي ال forme؟ خليوني نهضر على هاد الموديل. حلوة. شوفوا البنات. كريتي ب 200 درهم، انا عارفين هذاك الكرا ديال 200 درهم عارفينه. انت غادا والخيوطه خارجه لك من التحت. انت غادا وكتشمي ريحه العرق فهذاك القفطان اللي كريتي توريني انا. مع الناس برا الحاجة ديالك كتكون مميزة وهنا كتعمل في الساعة. حنا كنهضروا على الموديل. موديلات فنين قال لك. ما طايرش الموديل تبارك الله كيفاش داير. راه النمرة في اول تعليق البنات. شوفوا ايمان، شوف عاوتاني هذا الموديل هذا اللي رائع البنات، خفيف البنات. شوفوا لي ايمان، واو هذا البنات. شوفوا البنات هذا ناقص في الثمن، هذا ناقص في الثمن البنات على دوك اللي وريناكم في الاول. شوفوا لي الثمن اختي راه النمرة في اول تعليق. انا غنلبسو لكم هذا راه ناقص على هذا اللي لابسه انا، اللي لابسه هذا قال لك اللي لابسه ايمان واو، هذا la classe، هذا اللي كتبغي داكشي simple، ما كتبغيش الحجر، ما كتبغيش نطوي يديك. واو جا معايا هذا. واو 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 الكريب البنات المزيان، ركزوا ليا الثوب ال qualité ومخيطين عند الخياطة. تقولوا عاد تمش، قولوا يتمزك الشي. هانتي الشي هي فركات. ها هو شوف وريهم ايمان قالوا لك جاك واعر سير. شوفوا البنات، شوفوا واو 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 واو. مثلا البنات هذا الثمن ديالو ماشي هو هذا، فهمتوا البنات؟ زوين جاك غزال. الثمن البنات راه النمرة في اول تعليق شي بنت. شوفوا هاد اللوين انا غنلبسو. شوفوا هي غتلبس لكم هاد الغزان ديال البنات. نتوما عارفين الصفر دابا كيكون. يا حبيبتي الكرا دوزي بشي ثلاثة الاعراس، شي ثلاثة السبايع. فيهم اللوينات هي تلبس امينه. كله علاش السبايع؟ انا والله الا قفطني، والله الا عرفتي شحال من عام وما عندي البنات، والله الا وكنلبسهم. سيري كحزي هكا انت. هي النمرة البنات، صيفط message سكريني الموديل اللي بغيتي وان شاء الله ما يكون غير الخير، ثمن مناسب. هذاك اختي كل واحد وذوقه، كل واحد وذوقه، يقدر ذوقي انا ما غيعجبكش ويعجب غيري. عارف ما شافوش. شحال راه النمرة في اول تعليق. ما شافوش في. اما غيلبسوا لكم البنات الجلالب ديال الكمخه، الجلالب ديال الكمخه. بنات شوفوا لي عاوتاني هذا الموديل. بو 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 يا سلام، هذا الثمن ديالو مناسب البنات. راني مرحبا لكم دوني في اول تعليق. شوفوا اي حاجة عاوتاني تكون simple تكون زوينة. شوفوا البنات simple البنات زوين. عطيوني الويفي غيمشي ليا دابا الويفي. سالت لي connexion. عطيني الويفي. اشنو كاين الا قلتي الثمن؟ لا حبيبتي كل حاجة وثمنها، فهمتوا البنات؟ كل حاجة وثمنها. ماشي ما بغيتش نقول الثمن. شوفوا البنات جلابه د الكمخه، ويلي ويلي هذه لامك ولا لعجوزتك ولا اللي كنتي غادا لشي مناسبة عند اختي شيخك ولا عروسه ولا مخطوبه. شوفي حبيبتي اللوين عروسه ما شاء الله، عجبوها البنات هكا ولا هكا شي اعياد. شوفوا ضربوا لي على ال qualité. ما كاينش شي حاجة سواقيه ابدا، تلبسي وتصبني وتعاودي تلبسي. شوفوا البنات الجلابه deux pièces. الجلابه كي دايرة؟ deux pièces البنات. هذه deux pièces، هذه فيها حتى القفطان. الا بغيتي هكا تلبسي القفطان في الدار بحال هكا، جاو عندك الضياف هكا، ولا بغيتي تلبسي وانت مع راجلك هكا شي زوينة. ثمن الجلابه، غتواصلي اختي مع هاد النمرة هادي. انا هازه ال sac ولا ما مقاداش، ولا قاديت وزيت ال sac ودرت لك اختي الذهوبات، كي غادي ندير مع هاد الجلابه؟ واو. جاتك واعرة. الثمن حبيبتي غادي تواصلي مع النمرة في اول تعليق. صراحة. اشنو فيها اذا قلتي الثمن؟ والثمن ديال هادو البنات كمية محدودة اللي لابسه سامية. هادو كمية محدوده، انا بغيتكم تسارعوا حيت انا بغيت لكم هادشي هذا، الصراحة واعر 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 بزاف. شوفوا شوفوا القط شي، هانتوما صراحة هادشي زوين. قال لك وريونا القفاطن بلا صمطه. بلا صمطه كاينين. كاينين قفاطن بلا صمطه. غنكملوا هادو. شكرا لك حبيبتي على ال cadeau. شحال القفطه اللي كانت لابسه سامية؟ سوليها، سولتها 1000 مرة حبيبتي. اختي سكريني وصيفطي، راه الثمن مناسب. انت وريهم هذا. كي جاني. البنات سمحوا لي مشى لي. واعرين، واعرين. غادي نوريهم البنات اللي كيقولوا قولوا الثمن، سكريني، وراه حنا راه ما يمكنش نقولوا الثمن ديال كل حاجة حيت يضربوا لينا ال live، فهمتوا؟ سكريني. شحال عافاك؟ غتقول لك الثمن. سكريني حبيبتي. معاك في واتساب صافي. سيري كحزي ليه. هانتوما كل ديالي سامية كي جاني هذا؟ واعر. زوين. هادو زوينين، قال لك هادو عجبوهم. قفاطن بلا صمطه. هادو قفاطن بلا صمطه البنات. قفاطن بلا صمطه، شوف. واو على لون. هانتوما هادو قفاطن بلا صمطه، ها. هذا قال لك جاك واعر. شوفوا الطرزه كي دايرة وصلت لهنا، باش كنقول لكم ضربوا لي على ال qualité. ها انتم شوفوا تبارك الله. ضربي لي الحطه باش العدو يتسطى. شوفي لبسي لي وتمتعي ليا مع راساتك. ها انت اختي ماشي هذا بلاتي امين، شكرا. نرجع اللور باش يجي هذيك الحزام. الناس اللي ما كيبغيوش الحزام واعر زوين. ويلي ويلي. طنزاره بقيت تكتبي لهم النمرة. كنحطها. حطها دابا. ها انتم البنات هادو القفاطن بلا صمطه بلا صمطه. شوفوا هذا لابسه ايمان، هاد الزريرق هذا اللي واعر البنات. صراحة la livraison فابور البنات، la livraison فابور فيما كنتي، داخل المغرب خارج المغرب. في ديك الفريزه تهلاي في راسك. البنات داخل المغرب فين ما كنتي، من طنجه للقويره. دابا ندير لكم التوصيل البنات اوروبا، دابا ندير لكم التوصيل اوروبا. الثمن ديال الزرق. الزرق واعر. تواصلي حبيبتي مع النمرة، راه كينقصوا لكم في الثمن ولا livraison فابور. اللي كانت intéressée راه كيكون الثمن مناسب. شي واحد يكتب لي البنات النمرة عافاكم. غالية. اراو لي زين الجبل جيبوا بالغيطه وطبل، اراو لي زين الجبل، اراو لي زين الجبل جيبوا بالغيطه وطبل، اراو لي زين الجبل. اي اي هن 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 هن. شكون اللي عندها الخطوبة والحنه؟ قولوا لي. عرفتي شنو؟ la classe. La classe صراحة. شكون اللي عندها الخطوبة والحنه؟ قولوا لي. انت ما تكونش كاع الخطوبة تمشي تحضري به شي حاجة. حضري به هكا. شوف. واو شوفوا les détails البنات، ولا غلطه ولا غلطه ولا غلطه ولا غلطه. الطرزه فين واصله تبارك الله. شتي شوفوا مزيان، شوفوا الطرزه كي دايرة. بخير النمرة في اول تعليق حيت كل موديل اول تعليق. خاطي لبسي انت راه اختي راه ما قلتيش هذا الشيء هذا، راني انا غليظة. لازم نوري الناس الزين. ها انت بلا الصمطه، شفتوا كيفاش كيجي دابا؟ تصوروا. قال لك واعر. صوروا دابا يشوفوك ناسك بحال هكا، وضربه ليا الماكياج زوين، وهذا اللون هذا غيعطيك في وجهك. هذا هو ديال الحنة وديال الخطوبة. ها شفتوا؟ ها انتم صراحة واعر حمقني. شوفوا ايمان. شوفوا شفتوا؟ عجبهم هذا. منبع الحياة كل واحد وذوقه حبيبتي. انا غادي نوريكم اللون الاخر، كاين لون اخر انا غنلبسو لكم دابا. شفتوا؟ صراحة ملاح، عجبني هذا الشيء هذا عجبني. ها هي النمرة البنات. عطاهم النمرة، عطاهم النمرة. لا لبسهم. شوفي اختي ديال شي عروسه بلا ما تمشي اختي تضربي تماره. شوفي جليبه هادشي توب نازل وزوين. الثمن راه النمرة في اول تعليق، تواصلي مع السيدة حبيبتي. بارد البنات بارد. شفتوا دي جليبه؟ ثمن جلالب كل موديل بوحديتو شحال الثمن، فهمتي؟ كاين كاين ماشي غالي، المهم كاين شوية وكاين اللي ناقصين في الثمن بزاف. واخا. شوفوا البنات، شوفوا لي اللوين. شوفي سميتو هنا سمي امينه. شوفوا لي سكرينيو البنات ودخلوا لهاد النمرة اللي في اول تعليق. شوفوا لي البنات. البنات ما التوب ما يتشنتف لك. انا ما كنلبسش جلالب ولكن حبيت. لا شوفوا امينه شوفوا البنات، ما تقدرش تجاوب. شحال الثمن؟ النمرة في اول تعليق. عاد تقدر تجاوب. شوفوا لي البنات. اختي راه كاينين les tailles كبار، كاينين les tailles كبار حبيبتي. شوفوا لي اللوين. هاكي وري البنات، وري البنات. حطوا لنا البنات النمرة، حيت السيدة كتسول على النمرة. حطوا لنا النمرة عافاكم باش نديرها في اول تعليق. شوفوا الجليبه صراحة. شو ايمان كتجي جليبه دودو ايمان صراحة واعرة. شوفي امينه. هذه هي النمرة البنات. هاي النمرة الفوق البنات، النمرة الفوق البنات. تواصلوا معاهم في الواتساب. اي حاجة عجباتكم البنات، سواء في القفيطنات سواء في الجلباب، قفطان زوين. معاهم في الواتساب، سكرينيو وتواصلوا. هذا اللون ديالي انا كاشيري، وهذا الباج. لا غير من هنا شوية صلحوا. على انت ملي كتكوني غادا معروضة كتلبسي حاجة مكمشه، حنا كتلبسيها حبيبي كتصلحي. كاين توصل لكندا؟ واش كاين كندا؟ كاين اختي كندا، السلعة عاد وصلات. واو صراحة خاص عاتقه تشوف ليها. لا غالية تليفوني، الله يعطيك السر تليفوني. امينه تليفوني وقفتي تليفوني. اختي لقينا فيك كثير خير ديالك. هبلوني. خلي غندير لك فيديو. بنات غزاله. شوف اختي الغزان ديالها كي داير ولا غلطه. البنات هذه البنات راه مخيطه بدبانه. شوف اختي جاتني واسعة البنات صراحة غزاله. انت اختي واش شتي؟ تقولي ما كاينش قدي. ها انت اختي. واو. شوفوا لي البنات هذا الموديل، هذا الموديل الزريره ويلي. الناس ما كيجاوبوك، تيقولك بالعكس ولا تفنى. هاي النمرة، هاي النمرة، هادشي كيبغي يخرج. هاي النمرة. بالعكس والله تيجي مع les tailles كاملين. لا تنغالي نشوف النمرة. حطوا لي النمرة. لا نقلب الكاميرا. شوفوا البنات. ماني نقلب الكاميرا متضايقة. شوفوا البنات تجي من هنا واسع. راه النمرة الفوق البنات 086 19 30 51. شوفوا على الجليبه اللي كتحط لكم هاجر. شوفوا لي على الزرق، الزرق البنات كي دايرين. امينه لون خطير البنات. ها هذا نحسب الله. حيد اختي، حيد اختي غنربح. حيدي. خلي الزين. شوفوا البنات عندها جميع الالوان. ها البنات اللي عجباتو شي حاجة سكرينيها ويصيفطها للبنت. غويضه عندك الكرش. المهم البنات باش زوينة هاد العبايات ما كيبينوش ليك les fesses، ما كيبينوش لك الكرش. انت اختي كتجيك زوينة، كتجيك هابطة بحال هكا، كتشوفيها بحال évasée، ولكن في نفس الوقت ما كتبينش لك الكرش وما كتبينش لك هنا. يلبسوها المتحجبات، تقدري ديري لها بحال هكا، تقدري تهبطي لها يديها بحال هكا. مذوبه بحالي وما كتلقاش قدي. ها انت اختي جميع الالوان. ها صراحة واعرة. هذه غنشريها. كاين زنقله طايحة. ها انت بلاتي قلبي دوز البنت سامي. انا هزيتها. غنوريكم البنات واحد الموديل، شوفوا. ما كيقلبوا كاميرا، قلبنا الكاميرا ما بقاتش. صافي، اجي هنا، اجي هنا، صافي، ستيتي ستيتي. ولا كيقلبوا الكاميرا. ما بغاتش، زعما هادي. لا والو، قالت لك وحده حالتها. هذا كان غير حاجه. شوفوا البنات، اللي عجباتو شي حاجة يسكريناو ويصيفطها في الواتساب. ايوا الله سميع الله، شكرا. هذه كيقول شي حاجة عليا عارفين محساد، شو تبارك الله كيجي معايا بالضبط، تصوروا عاد. حيدوا حيدوا، نوريهم الجمال، حيدوا البنات، حيدي امينه، حيدي كحزي ليه. يجي فين، شكرا. كي جاتني البنات هذه، نزعم عليها. اختي، هاي النمره، هاي النمره، اش عندها؟ فاطمه، فراسك كنتي ضعيفه. لا، هادو ما كيبينوش الغلظه، هادو ما كيبينوش. كانت ضعيفة والله. ما كيبينوش الغلظة البنات. 19 30. شتي البنات، هذه ما تبين لك لا كرش لا ظهر لا حتى شي حاجه. زوينه. ها هي النمرة في اول تعليق، ها هي النمره. كنا كناكلو. وهاد اللوين الصراحة عجبني صراحه. انت كتحمقي، هاي هذا هكا ما تمزهراك، ياك ما تمزهرا. العباية ديال القفاطن غير الاولى الزين. اختي، واو. امينه راه عندها العرس، ما بقى لها والو دابا، راه ديما مزوجين من ديما. شوفوا البنات، هاد الخضرة هادي واعره. ما كديروا ويفي. هاي شوف، هاي شوف اختي شكون. هذا زوين. شوفي شكون. غتباني قصة ديال الشعر ديالنا كبيره. دابا ندير الشعر، غندرك اصلا ندير الشعر انا والغاليه، ياك بجوج لون بحال الفرقاص. عاد تزاد. انا دخلت في dépression، شوفوا شحال. تفرجي في ال live، تفرجي في ال live. دخلي عند سامي ولا عند امينه. يلا دخلي تشوفي عند سامي ولا عند امينه. شوفوا، لابسه معنا واحد القفيطان غزال. باقي. دابا تبان. واعرة الغالية صراحه، البنات واعرين، حاجة كتمسك بحاجه. البنات، اللي عجباتو شي حاجة يسكرينيها ويصيفطها في واتساب. شوفوا اللي لابسه الغاليه، انا ثمن مناسب. هذا اختي ديري تشارج، الله يعطيك الصحه. سمعتيني؟ فين عندها المحل؟ النمرة في اول تعليق، ها هي حبيبتي، ولكن ال qualité والجودة كتخدم اونلاين البنات. شوفوا، واخا انا سميتي الغاليه، هذه اللي لابسه الثمن ديالها raisonnable، اي وحده تقدر تشريها ولا. كيفاش غالية؟ ما انت غاليه. غالية، انت مكلخه، ولكن في هذه ما بقيتيش مكلخه الصراحه. يبانوا القفاطن. راه حبيبتي، راه غادي نشوف الفلتر، غنشوف فين هو اللي كدير الفلتر. البنات، كي جاتني التقباعه؟ سميه لبسات واحد الحاجة اللي واعره. قولوا لي. البنات، سميه هذا اختي راه بلا فلتر هذا. لبسات واحد، سولات وقيفه ولا في حد فاطمة الزهراء، فاطمة الزهراء. ديري شي حاجه، ما ديري شي حاجه. شوفوا البنات والبنات. واو واو واو، شكون البنات؟ تسناو تسناو في مفاجاه. هي هي هي، على رسول الله، يا جاية، شكون لك حياة الله زين عالي. واو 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 واو. ثلاثة. البنات، شوفوا على تكشيطه شحال واعره، شوفوا la classe ما شاء الله، شوفوا الثوب، الثوب والخياطه ما شاء الله. الثمن ماشي الثمن، هاد الكاشط هادو محدودين. واش محل اونلاين يا حبيبتي؟ فيهم شي حاجة قليله. شوفوا شوفوا هذه تكشيطه، شفتوا؟ المهم البنات، هما راه عندهم الناس ديالهم، ال clients ديالهم اللي كيخدموا معاهم. الثمن عطيهم النمره، النمرة في ثمن مناسب، راه ثمن زوين، ولكن اقسم بجلاله الرحمن انا كنحلف. ثمن نحلف. ملي غادي تاخذوهم غتقولي سامية عندها المصداقيه، لان كنبيعوا لكم الثوب وكنبيعوا لكم الخياطه، صبنا تلبسيها 10 سنين، تلبسيها حتى 20 عام، فهمتوني؟ شوفوا. الثمن اختي راه في اول تعليق، النمرة في اول تعليق. شوفوا. شوفوا لي واحد البنيته غتدخل دابا. البناني واعر، اللون ديالو زوين وصيفي. يلا زيدي، مرحبا بك، رحبوا لي بهاد البنيته في ال live. اي اي اي، اوه يا اختي. شوفوا لي هاد اللعيبة لله، هانتوما البنات. كتباع ماشي مشكل، اللي باغي الاكسسوار، اللي باغي les accessoires. شوفوا زنيته البنات، شوفوا لي سامية. البنت تتحمق. زوينه، كاين des couleurs لي زوينين وصيفيين. في مزوجه؟ البنات. لا، مازال. ياك، الله يسهل، لا باقا ما مزوجاش اخويا. شوفوا البنات، كاشط واعرين. اشوفوا كاين فيهم شي حاجة قليله، ياك؟ شي حاجة قليله. سربي سربي، ودابا دابا سربي ودغيا. حنا كنخدموا مع ال clients ديالنا، ولكن اللي جا من طرفكم مرحبا به. الله. ياك، الثمن مناسب. انا بغيت اختي الكريم. الثمن في السوق، اقسم بالله الا ما لقاوش الثمن اللي حنا دايرين. صراحة هو واعرين، اقسم بالله. اصلا هاد البيسات. اللي باغي الجملة مرحبا به. هما اللي كاينين. حتى الجمله. شحال الثمن البيع؟ دخلي اختي تواصلي مع السيدة راه ما تخسرش. تواصلي معاها دابا، هي كاينه. مناسب وما غتلقاش. سي دابا دابا الثمن، عطاتهم النمره، النمرة الفوق.